السلام عليكم الخوت. اليوم غنهضروا على موضوع ديال الاسهال عن الطيور الباجي او الطيور بصفه عامه، سواء الكنار ولا ستايلا ولا كالوبسيت ولا المهم كاع تقريبا الطيور الزينه. فهمتوني؟ بالنسبه الاسهال الاسباب ديالو تقديم الخضروات بكشره. الناس اللي كيعطيو الخضره بزاف تعطيو خيزو بزاف والخص اكثريه الخص اللي كنتي كتعطيه لهم يوميا عول على الفراخ ديالك غيمرض بالاسهال. عاوتاني الشرابات الا كنتي كدير الماء وكتخليه واحد 3 ايام 4 ايام 5 ايام، فهمتيني؟ كاين اللي كينسى الماء فوق شري في وقت الصيف الخوت. الا درتي لهم الماء وخليتيه واحد المده طويله، راك عارفين مع الصيد كيسخن لهم الماء، وملي كيسخن لهم الماء راك عارفين الماء فاش كيسخن كيشربوا الفرخ على حسب المناعه ديال الفرخ. كاين الفرخ اللي مولف، ولكن اغلبيه راه كيمرضوا بالاسهال. حتى الماء حتى هو من الاسباب اللي كيخليو الفراخ يمرضوا بالاسهال. عندك الماء وعندك الخص والخضره بزاف، وعندك الا كنتي كتعطيهم عاوتاني الاكل الفاسد. فهمتوني؟ كاين الدراري اللي كيشريو دابا خنشه الزوان وما كيديرهاش في الطارو بحال هذا، ما كيديرهاش في هذا بحال ماكا في طاروات بحال هذا وكيسد عليهم. راه الا شريتي الماكله وخليتيها في خنشه وما درتيهاش هنايا ما درتيهاش بحال هاد الطاروات هادو سديتي عليهم، راه بالصيف الماكله غادي تفسد بالرطوبه. عاوتاني الحشرات غيجيو ياكلوا منا، غيولي هاد الماكله هادي غتخسر. ملي غتخسر هاد الماكله وانت غتعطيها للفراخ راه غيمرضوا طبيعه الحال، غيمرضوا لك بالاسهال. فهمتوني؟ غيمرضوا لك بالاسهال، هذه راه شي حاجه باينه. عاوتاني كاين اللي كيمشي يشري الزوان عاوتاني من الرحبه ولا من شوف منين تيشوف شو على حسب هذاك مول الرحبه هو الضمير ديالو. كاين اللي كيخرج الزوان واخا يبان لك الزوان راه رخيص، دير 4 دراهم 3 دراهم الكيلو، 3 دراهم ونص 4 دراهم ونص. انت كتشري 25 كيلو راه غتشري 25 كيلو، ولكن في الاخر راه غتمشي تعطيها للفراخ ديالك راه غتندم، غيمرضوا لك كاملين تقريبا. بالنسبه لطريقه العلاج، اي فرخ بان لك مريض فيه الاسهال الخوت كتشدو كتعزلو كديرو في شي قفيز صغيور في الصغير. المهم كديرو في شي قفيز صغير بحال دابا السيباراسيون وتقسمها، ولا كاينين شي قفوزه صغار وتحيد ليه الكرياج هذا اللي تيكون ما بين سميتو، وكدير ليه شي علافه بحال هذه ولا ديال البلاستيك كتشدها كدير ليه فيها غير الزمان طويل، حيت مع الفراخ فاش تيمرض بالاسهال كدير ليه غير كدير ليه بحال هاد العلافه هادي كدير ليه فيها وحده كدير فيها الباطي، وحده كدير فيها غير الزوان طويل تيسهل عليه دغيا كياكلوا الفراخ، وكدير حداهم بوله. بالنسبه للدواء راه كاينين عده ادويه، كاينين بزاف. كاين فلاجيل 4%، راه كيدير في الصيدليه كيدير شي 34 درهم تقريبا. انا بالنسبه للفلاجيل كنديرو هنايا في هاد القرعه الصغيره كنديرو. هو رانا نحل القرعه دابا. هو راه هو هذا. دابا انا عندي فلاجيل كنشدو حيت مع القرعه عندي في الدار لتحت. هو هذا راه بيض، هادشي يكون بيض. كتشدو كدير تقطيرات ديال الفلاجيل بحال هكا. فهمتوني؟ كتشدها هي كتكثر 5 القطرات بحال هكا، 2 3 4 5 القطرات. انا كنديرو هنايا وكنخليه هو في الثلاجه. فهمتوني؟ كنديرو في الثلاجه انايا باش ما يخسرش ليه.
المهم هو راه اين فوا كتحلو كتلقى مكتوبه من موراك 8 الايام كتمشي للمفعول ديالو، ولكن انا كنخليه كنبقى خدام به. شحال من مره انا تهضرت لكم انا فاش كنت كنربي سطيله، معنا في الاول كنت كنربي سطيله هي الاولى، فاش كنت كنربي سطيله كنت كنعطيهم فلاجيل مزيان. عندك فلاجيل وعندك كديروا لهم خمسة القطرات في الشرابه لمده 4 ايام 5 ايام، عاوتاني كتقطع عليهم واحد النهار ولا يومين. بالك الفرخ ولا هو هذاك. ومن مورا فلاجيل ضروري خاصك تعطيهم بروبيوتيك، يعني خميره البيره ولا شي حاجه، يعني بكتيريا نافعه. كتاخذوا بكتيريا نافعه راه كيتباعوا بالعبار في القريعه، كتاخذ البكتيريا النافعه غدير لهم تخلط عليهم مع الباطا تعطيها لهم باش حيت مع اي فراخ تعطيهم الدواء، يا سواء فلاجيل ولا البايكوكس. ها هو عندي بايكوكس انا ناخذو عبار حتى هو ولكن بايكوكس مجهد اللي ما يقدر بنادم ما يعرفش يستعملو. بايكوكس مجهد. عندك بايكوكس مازال بايتري خف من البايكوكس شويه، خف منه. كدير 4 القطرات في الشرابه، 4 القطرات في الشرابه ولكن راه بايكوكس راه كيضرب الكوكسيد يا اي حاجه تكون في الانواع ديال الطائر كيقتلها. وخاصك ضروري دير ليه بوله صفراء بحال هادي. اي فرخ مريض خاصك تحط القفص ديالو تحط حداه بوله صفراء باش يلاه حش مع بوله صفراء سخونه باش يرجع الحراره ديالو، فهمتوني، باش يبدا يتحرك عاوتاني. المهم يا دير ليه بايكوكس ولا الفايترير. هادشي كامل اللي تنقول لكم ديال البايكوكس والفايترير راه كيتباعوا في القريه. غتقول شي عنده تقول لي عطيني اخويا واحد 20 درهم ديال البايكوكس ولا الفايترير راه يعطيه لك. فلاجير راه خاصك تمشي تشريه من الصيدليه. المهم راه كيدير شي 34 درهم ولا مع 38 ما عقلتش. المهم هذا هو الثمن ديالو. ومن مورا اي مضاد حيوي غديرو سواء الفايتريل ولا البايكوكس ولا فلاجيل، فهمتوني، ضروري خاصكم تعطيو مضاد، ضروري خاصكم تعطيو البروبيوتيك يعني خميره البيره، ضروري خاصكم تعطيوها لهم. ومن موراها ب 3 ايام 4 ايام ضروري خاصكم تعطيوهم شي حاجه ديال الكبده، شي حاجه ديال الكبده ضروري، يا افيكول يا سيديكول يا ديديكول. المهم واحد من هاد المنتوجات وانا من الاحسن افيكول. انا افيكول عندي قرعه كنبقى نكب في هادي وكنخليها ليا حيت انا باقي عندي كنديرهم في قراعي بحال هادو وكنخليهم. القرعه الكبيره كنشدها كنخليها. المهم افيكول ديروا ليه واحد 4 ايام حتى هو 5 ايام، حيت مع اين فوا كتعطيهم من نتايا مضاد حيوي دابا مورا خاصك تعطيهم افيكول ضروري باش الكبده ديالها تخلص من السموم، حيت مع الكبده هي اللي كتقوم هي اللي كتطرد السموم. هادشي اللي كاين في الخوت. وضروري خاصكم تعطيهم اي فرخه تعطيه مضاد حيوي، ضروري خاصك تعطيه خميره البيره باش يرجع البكتيريا النافعه، حيت مع بايكوكس ما كيعرف لا بكتيريا نافعه لا بكتيريا ضاره. هو كيضرب كلشي، فهمتوني، كيضرب كاع داكشي اللي في امعاء الطير سواء البكتيريا النافعه ولا البكتيريا الضاره، كيضربهم كاملين. علاش انا قلت لكم من مورا اي تقديم اي مضاد حيوي ضروري خاصك تعطيه خميره البير البكتيريا النافعه. من مورا البكتيريا النافعه ضروري خاصكم ديروا لهم واحد التريطمون ديال الكبده ديال افيكول ولا سيديكول ولا ديديكول. المهم اي واحد. المهم هاد فلاجيل والبايتريل والبايكوكس راه غنلوح لكم التصاور ديالهم حيت ما عنديش دابا. غنلوح لكم التصاور ديالهم في البدايه ديال الفيديو في الاخر ديال الفيديو. المهم الا عجبكم الفيديو الخوت ما تنساوش تشاركوا معنا في القناه وتفاعلوا معنا. هادشي اللي كندير انايا. اما بالنسبه للناس اللي كيخلي الطير حتى تمشي للمراحل الاخرى ديال المرض راه انت وسهرك، فهمتيني، يا تداوي داك يبرى ليك الفرخ
يقدر يموت. حيت مع بعض المرات الا كنت عطلتي ما عقتيش بالفرخ، حيت مع الفرخ فاش يكون مريض راه كيبدا يتنفخ، كيبدا يخشي جناحو تحت، كيبدا يخشي راسو تحت من الجناح ديالو. الا ما عقتيش به من الاول راه يقدر يفوت الفوت ويموت لك الفرخ. لذلك الخوت بنادم ديما يرد البال للفراخ ديالو، ديما يشوف شنو طاري ليهم، ديما يبدل لهم الماء. اكثريه في وقت الصيف دابا خاص ضروري كنا نهار تبدل لهم الماء. انا ديما تنبدل لهم الماء، ضروري نبدل لهم الماء هو اللي اكثريه في الصيف. الماء هو السبب الرئيسي اللي غيقدر يكون ديال الاسهال. المهم اللي عجبو الفيديو الخوت يشارك معايا في القناه. انا راه المهم اي حاجه تكون ديال اي معلومه راه ان شاء الله نلوحها لكم. وغنهضروا على الكوكسيديا تقريبا راه نفس البلان. حتى الكوكسيديا حتى هي راه فاش يبان لك العرق الازرق. المهم العرق الازرق حتى هو راه كدير له غير فلاجيل. انا شحال من فرخ كان عندي ديال السطيله كان فيه العرق الازرق باش كنعطيهم غير فلاجيل. اما بالنسبه الى كانت كرشو حمراء هذيك ضروري بايكوكس ولا البايترين. ولكن البايكوكس والبايترين ضروري خاصكم ما تكثرش ليه منه بزاف، دير ليه شي 3 قطرات 4 قطرات. حيت ما بايكوكس مجهد الخوت، بايكوكس راه مجهد بزاف. وبايكوكس القرعه ديالو فوا ديرها شي 3 ايام صافي وتحبس عليه، باش الا بقيتي كدير ليه البايكوكس بزاف تقدر تقتل الفرخ. المهم انا الى عجبكم الخوت الفيديو ما تنساوش تشاركوا معنا وتفاعلوا معنا. الله يعاون الخوت.